في يوم من الأيام كان في شاب اسمه كريم بيشتغل مصمم. كان شاطر بس انطوائي شوية. كان قاعد في أوضته مركز في اللابتوب بتاعه، تقريبا بيعمل بروجكت. فجأة تليفونه رن. كان الأستاذ عادل مديره. التصميم اللي بعته ده بصراحة مش عاجبني خالص يا كريم. انت خدت فرصتك على فكرة وخدت وقت زيادة، والتصميم في الآخر طلع وحش. مع السلامة. وقفل السكة في وشه. كريم اتصدم ورمى القلم بغضب. كريم كان متضايق قوي. قفل المشروع وجات له فكرة. فتح المتصفح، كتب في البحث مصممين الديب ويب. لقى موقع غريب. فتح الشات بتاعه وكتب: مساء الخير، ده موقع تصميم ايه بالظبط؟ رد المبرمج الغامض: اي حاجة انت عاوزها، اول مرة علينا والوقت في نص ساعة. كريم ابتسم: اتفقنا، هبعت لك التصميم والتفاصيل. بعدها بشوية كريم جات له رسالة على تليفونه: check your inbox. فتح اللابتوب بسرعة ووشه كان مليان سعادة وانبهار. التصميم الجديد كان تحفة. اتصل بالأستاذ عادل اللي كان مبسوط بالتصميم قوي. ايوه كده يا عم، كان فين الدماغ دي؟ يلا بكرة تعدي عليا عشان تاخد فلوسك، واستنى مني طلب تصميم تاني لإعلان جيم. كريم قفل السكة وهو طاير من الفرحة. تاني يوم راح مكتب الأستاذ عادل عشان ياخد فلوسه. بص بقى، دلوقتي في مشكلة في التصميم اللي جاي، احنا محتاجينه بأسرع وقت يا كريم، ولازم نلاقي موديل. فكريم سكت وقال له: وماله الموديل اللي عملت له التصميم اللي فات؟ للأسف الموديل ده توفى الصبح، جات له أزمة قلبية. البقاء لله. وللأسف احنا محتاجين موديل مكانه يا كريم بأسرع وقت. هقدر اعتمد عليك ولا هتأثر رقبتي؟ كريم قال له: لا بإذن الله أنا هتصرف. الأستاذ عادل طبطب على كتفه وقال له: حبيبي يا كريم، أنا قلت إنك قدها وقدود يا حبيبي. كريم رجع أوضته وهو بيفكر هيعمل إيه. كريم حاول يكلم المبرمج تاني بس مفيش رد. جات له الفكرة، وبعد شوية الباب خبط. كان ده مصطفى صاحبه. كان جسمه رياضي. ايه يا عم، مصلحة ايه بقى اللي بتقولي عليها؟ كريم رد عليه قال له: طالبين مني تصميم وعاوزين واحد في جسمك اصوره علشان اعلان جيم. مصطفى قال له: موافق جدا، اهم حاجة الكوميشن. قال له: هتاخد 15%. جميل. كريم بعت تفاصيل التصميم كلها وصور مصطفى للمبرمج الغامض على موقع الديب ويب. بعد ساعتين، مش نص ساعة المرة دي، ومصطفى كان نام على الكنبة، جت رسالة لكريم: check your inbox. كريم فتح التصميم على اللابتوب. كان صورة مصطفى بس كان عجوز قوي. مصطفى جه من ورا كريم وضحك: يا نهار اسوح، ده طرم سناني خالص، ده شلوحني يا عم، كل ده علشان يوري نتيجة الجيم قبل وبعد. كريم طبعا ابتسم وبدأ عشان يكمل بقية شغل التصميم ويبعته الأستاذ عادل. في اللحظة دي كان لابس سماعة ومركز في شغله. مصطفى قعد وحس انه مجهد شوية، بدأ يكح شوية كده. بس كريم مخدش باله ان الكحة زادت قوي، مخدش باله ان مصطفى تعب. مصطفى قعد يكح اقوى، حط ايده على بقه، لقى ان هو بيتف اسنانه وفي دم كتير طالع من بقه. قام اتفزع. كريم بيبص من وراه بعد ما خلص شغله وقلع السماعة: انا خلصت اهو يا سي مصطفى. ايه ده، في ايه؟ لا، مصطفى واقع على الارض ببطء وبقى شكله عجوز وشعره وقع بشكل غريب، وهو بيبص له بيقول له: انت عملت ايه يا كريم؟ عملت ايه؟ وبعدين فجأة وقع واتشنج. كريم اتفزع
وجري عليه. مصطفى انت مالك، في ايه؟ فهمني. كريم في حيرة مسك تليفونه ومش عارف يعمل ايه. افتكر كلام الأستاذ عادل، للأسف المدة اللي توفى الصبح أزمة قلبية، وفهم اللي حصل. بص على اللابتوب في حيرة وقعد يبعت للمبرمج: عملتوا ايه في صاحبي يا ولاد الكلب؟ عملتوا ايه في صاحبي؟ فجأة المبرمج بقى اونلاين وبعت له رسالة صوتية بصوت مخيف: ما كانش صح تشتمنا. وفجأة كريم حس بالتعب، قعد يتف دم واسنانه وقعت، وحس بشعره وهو بيبيض وبيقع جنبه. كريم فجأة تحول لراجل عجوز وصرخ صرخة مدوية من الصدمة والرعب.